شي، ما أعرف ليش زعلان، يعني يخلص مثلا. إي بصراحة يعني مو هواية كان حلو. والله بعد هو هاي، يلا هو حيجي العيد بعد، يلا الباب يا معودين. روح شوف منو يدق الباب. هو يابا. السلام عليكم حجي ماجد. عليكم السلام ورحمة الله. نعرف ليش زعلان انت، اللي ببالك اعرف. يخلص رمضان. ايه يلا انا رايح. كم يا اولاد؟ يعني آه. حاجة بسوي شي. يلا انا رايح. احنا بينا يا محمد.